تعال تعال تعال. شنو؟ اقف اقف اقف. يا ناجح يا ساقط. ها؟ ما احكي علوش. ناجح يا ساقط. طلع الشهادة، طلع طلع طلع. الساقط ما يطب للبيت. هلا اشرف، شلونك؟ با علي، الساقط ما يطب للبيت والناجح يطب للبيت. هلا يطلع فيه يطلع فيه. بلا علوش. لك عوش. ولا 9 ولا 9. وين هذين قديمات حبيب قلبي، هذين قديمات. الطينه مالتك، الطينه مالتك، الطينه مالتك. شوف الفضيحة، الطينه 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 مالتك. شوف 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 شوف. الله يطيح حظك، الله يطيح حظك. هاي 9، هاي 9. انا راح اروح اجيب هدايا. انت ما اجيب لك هديه، وعلوش اجيب لك. شنو بابا غير عندك 9؟ لا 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 لا، بس اقف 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 اقف، بس المجال. هاي 9 بيمن التربية الاسلامية. بابا دينك ما تعرفه؟ دينك هذا دينك. ليش تبطل؟ اجيب لك هديه، بس هاي 9 ليش بابا؟ ليش؟ ليش؟ اقف. ها؟ تحت. انت هسه وخرت هاي، هسه هاي 9 وخرتها سويتها 10، الفوقاها ليش سويتها 9؟ عادي. وشنو العادي؟ ديروا الاشياء الثانية. هاك هاك هاك، انا اجيب هدايا. لزمي لزمي، انا اجيب هدايا. ما اجيب بابا. مقلب مقلب علي، بس علي علي. مقلب. يلا يلا يلا. لا والله عاشت ايدك وانت بطل، احسن من يمان، احسن من يمان. قوم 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 قوم. هذا يمان يضحك عليك. يمان شوف عمو عباس، عمو عباس يضحك عليك. قوم. شلون؟ شلون شلون؟ الاسلامية يطون فيها 9، ما يطون فيها. انا ادري هي الاسلامية يطون فيها 9. يلا قوم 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 قوم. تكسر التليفون؟ غير اكسرك اذا تكسر التليفون. يلا يلا والله والله عاشت ايدك. يلا والله عاشت ايدك، عاشت ايدك، عاشت ايدك. يلا قوم. هاك هاك هاك. هذا الناجح وهذا الساقط. بابا والله ما ساقط، والله العظيم انت ما ساقط، والله والله والله. البنية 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 البنية، عفوا عفوا البنية، عفوا. يلا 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 يلا. علوش السلام عليكم. بما انه انت ناجح، اشرح لنا على النجاح، شلون يصير النجاح؟ ها علوش؟ والله اشرح لنا، اشرح لنا شوي. يمان صدق دانيال شو اسمه؟ خاب والله العظيم الشق وياك، والله انت ناجح، ايش فيك والله؟ بس اقف، بس احكي هسه غير احاكيك. بصف اول. انت بصف اول؟ خاب دانيال اصلا ناجح دانيال. هسه هداياكم شو تريدون؟ شو اجيب لكم؟ علو شو اجيب لك من هديه؟ ها؟ ها؟ اي هديه؟ وانت بدون؟ داعش والله العظيم اجيب لكم هدايا، شو تريدون؟ هديتكم شو تريدون هديه؟ يعني ما اجيب لك هديه؟ اي ما باوع بس اخرج لك، ما اجيب لك هديه. انت اللي ما رديت. علوش هاي قدامك هو اللي ما راد. تريد هديه ولا لا؟ والله لا والله والله جديات، والله العظيم شو تريد من هديه؟ ما اريد. ابد؟ ليش؟ بس قولي ليش ما تريد؟ ليش؟ ما ولك والله ما راسب، والله العظيم ما راسب. بعد هذا شباب بنات صار حمور من الوجه. غير احكيك بابا، انت تثق بي لو ما تثق؟ انت تثق بي لو ما تثق؟ هو يثق بي طبعا. انت تثق بي لو لا؟ صدق عمو والله صدق على التهاتات ظلموا كل عذرات ما بدل اليوم والله. أوه. يقول اذا اعطونا الشهادة مرة ثانية وما بيها عشرات الا نهدى عليهم بالاسلحة. ما تشيك انا؟ والله لا. اتطور قاعدة اعرف من. اسمعني والله العظيم انت ناجح، والله ثق بالله لو لا. تدري؟ اي غير ايش اجيب لك من هديه؟ ما اسكت كأنك صار تصور. بصف اول. اي بصف اول، هو بصف اول. ها؟ ما ادري. لا شلون انت بدون، انت البطل. اعطيك فلوس بمكان الهدية؟ إيه. ايش قد تريد فلوس؟ 10. 10؟ هاي ال10 جتك، وين محفظتي؟ محفظتي. اعطيني، لا مو 10. ها اعطيني هاي. شنو؟ تتمة. تتمة شنو هي؟ 11. 11؟ 11 هي 10 فوق الف. يا الغبي يا الغبي. يلا قوم اتغدى، يلا يلا قوم قوم بابا، شاق وياك والله قوم. والحسين ناجح والله العظيم، وداعتك انت ناجح. يلا قوم قوم بابا. علوش شنو شعورك وانت ما عندك ولا 9؟ خلص ال store، ال store الثاني. شنو شعورك وانت ما عندك ولا 10؟ ولا 9 العفو. ما اعرف. ما تعرف؟